une famille بالالقاب الكل نتاع التوانسة الكل، من تونس لبنقردان. Donc انا حتى quand j'ai fait petite، je dis bien، حمله صغيرة pour soutenir العباد، pour demander aux gens معناتها باش يعاونوا les jeunes du Stade Tunisien. معناتها نحب الجمهور يرجع احمر واخضر. علاه في البلاي اوف كي نغزر الستاد في حمام نلف، نغزر الدنيا واقفه، انا من بعيد نعمل هكا، نغزر Stade Tunisien، معناتها حمام نلف حمراء وخضراء، وينهم في باردو؟ ماهوش موجودين كيما Stade Tunisien لازم يكون جمهورها. Et en plus نكره كلمة l'Espérance، le club، on s'en fout، ما يهمناش في l'Espérance و le club. عندنا هيئة نصلي على النبي، عندنا استشارات، عندنا الناس الكل تخدم بالكبير للصغير. ما نحبوا كان نخرجوا notre amour للصغار، notre amour للعباد، نرجعوا الجمهور. كلموا بعضكم الناس الكل، الناس الكل بالحق كيما قالوا، الناس الكل تحب بعضها. علاش هذاك يحكي، ذاك يحكي، ذاك يحكي؟ الناس الكل تحب بعضها والناس الكل تعاون بعضها. انا كان يكلمني واحد يقول لي je peux soutenir le Stade Tunisien avec un dinar، et j'ai eu le cas، قلت لهم نحطوا قفه، نحطوا دينار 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 ونعاونوا Stade Tunisien. كي نعطيو من عندنا، واحد il fait un pas، راهو ça va ramener les autres. معناتها كي تعطي انت 10,000 pour un ticket، راهو غيرك باش يعطي وغيرك باش يعطي. Et là j'appelle les grands du Stade Tunisien، je dis bien رجال البقلاوه، اللي يقولوا رجال البقلاوه يتحب رجال البقلاوه بالحق. رجال البقلاوه تعاون les jeunes، تعاون الصغار اللي يحبوا. انا كي نرى quand j'ai fait الحملة الصغيرة اللي عملتها ويجيو الصغار ويفرحوا، يا هند يا هند abonnement، يا هند abonnement، امان وينهم الكبار باش يعاونوا ويفرحوا الصغار كيما فرحوا هما قبل بال titre؟ رجعوا الجمهور، انتوما اللي ترجعوا الجمهور، انتوما اللي ترجعوا الجمهور، هذه الكلمة اللي نقولها. Et en plus je reprends بالحق، c'est une fierté que j'appartiens au Stade Tunisien et c'est une fierté que المرأة دخلت في ال foot. Et on nous promet qu'une nouvelle stratégie, organisation, discipline باش الجوارات هذوك يقولوا on est fiers de faire partie du Stade Tunisien. Et merci.